السلام عليكم الإخوان والأخوات الكرام، نتمنى الفيديو ديال اليوم يلقاكم في أتم الصحة والعافية. اليوم في هذا الفيديو غادي نقترح لكم واحد السيروم اللي من مواد طبيعية زوين بزاف، يعني فيه مواد طبيعية، يعني من مستخلصات النحل والبروبوليس، ومن مستخلصات نباتية. بزاف ديال الناس كيعجبهم هادشي اللي بحال هكا كيكون طبيعي. هاد السيرو زوين بزاف. لاش كيليق مثلا الانسان اللي كيكون عنده السعال، يعني اما جاف ولا ممتلئ، يعني الكحبه يا اما سوا كتكون عامره ولا خاويه، ولا الحلق ديالو ملتهب ليه ما كيقدرش يسرط، يعني اي حاجه كيبغي ياكلها ما كيقدرش. اولا يكون عنده البحه ديال الصوت ديالو ماشي ليه، يعني الالتهاب ديال الحلق والصوت كيكون ماشي، والالتهاب ديال الشعاب الهوائيه اللي كيكون عندنا في الرئه. يعني هو زوين بزاف، يعني ومن ضمن الحوايج اللي كيديرهم يعني كينظف ليك الجهاز التنفسي كامل، يعني كاع دوك البلاعم اللي كيكونوا عندك في الجهاز التنفسي، يعني كيخرجهم لك، كينظفوا لك، كينظف لك الحلق ديالك مزيان، يعني كيحيد منه الالتهاب، كينظف لك الرئه، كينظف لك الانف، يعني زوين بزاف، وكيقوي حتى الجهاز المناعي. بالنسبة للكبار كاين هاد ابيكسول، بالنسبة للناس الكبار هو هذا، وكاين بالنسبة للوليدات الصغار. ومن ضمن الحوايج يعني هو كيعزز المناعة مزيان، حيت علاش فيه مواد طبيعية اللي كتقوي المناعة، وفيه مواد وحدين اخرين، يعني بحال فيتامين سي، بحال بروبوليس، يعني فيه مواد زوينين اللي طبيعيين. بالنسبة للصغار هذا هو أبيكسول بالنسبة للوليدات الصغار. بالنسبة للوليدات الصغار من عام حتى ل4 سنين كتعطيوه معلقة صغيرة، يعني معلقة صغيرة من هاد السيرو. وبالنسبة من 4 سنين حتى ل12 عام كتعطيه معلقة كبيرة من هاد السيرو. وبالنسبة للناس الكبار كياخدوا معلقة كبيرة 3 المرات في النهار، كيتشرب 3 المرات في النهار. يعني بالنسبة للوليدات يعني من عام حتى ل4 سنين كياخدوا معلقة صغيرة 3 المرات في النهار، ومن 4 سنين حتى 12 عام معلقة كبيرة. هنا راه شرحتهم مزيان. وكاين فيه حتى بالنسبه كاين فيه حتى فانيد لاش كيليق المال دو غورج، يعني الالتهاب ديال الحلق، يعني الناس اللي كيكون عندهم الحلق ديالهم ملتهب والكح كيليق ليهم بجوج. وكيتمص، يعني دايرين هاد الفانيد هذا كتمصيه تحت المنزل، الصراحه زوين. بالنسبه للناس اللي كيكون ماشي ليهم الصوت والحلق ديالهم ملتهب، يعني كيكون ضاربهم البرد الحلق، يعني ما كيقدروش يصرطوا، يعني الا كان ما باغيش مثلا سيرو كياخدو في بلاصتو فانيد. وكاينين دايرين حتى لي سبراي بالنسبه للوليدات الصغار وبالنسبه للناس الكبار. يعني بالنسبه اللي كيكون مثلا يعني الالتهاب ديال الحلق ماشي الكحه، السيرو كيليق دايرينه بالنسبه للناس اللي كيكون يعني يعني الكحبه الصدر ديالهم عامر، يعني الريه ديالهم يعني عامره، يعني خاص داكشي يخرج، دايرين ليهم سيرو باش يخرج ليهم داكشي وينظف ليهم الصدر ديالهم. هاد لي سبراي دايرينهم بالنسبة للناس اللي كيكون عندهم مال دو غورج، يعني الالتهاب ديال الحلق ديالهم ملتهب، يعني كيكون ضاربهم البرد على مستوى الحلق والحنجرة، كيلوقوا لهم هاد لي سبراي صراحة زوينين بزاف. كديري رشة في الصباح، رشة وسط النهار، ورشة في العشية، يعني 3 المرات زوينين بزاف هاد لي سبراي. كنصح بهم الناس بزاف يعني ياخدوهم، اللي كيكون مثلا الحلق ديالهم ملتهب اليوم ما كيقدروش يسرطوا حتى حاجة، يعني زوين ليهم بزاف. والحاجة اللي نسيت ما قلتش بالنسبة السيرو بالنسبة للناس الكبار، الناس اللي عندهم حساسية من مستخلصات النحل، يعني ممنوع ليهم ياخذوا، حيت لاش غادي يدير لهم حساسية، يعني ممنوع. وممنوع على المرأة اللي كتكون حاملة، يعني ممنوع لها، واللي كترضع ممنوع لها انها تاخذه، يعني كتاخذ شي حوايج اخرين اللي ما غاديش يديروا لها شي خطر على حياتها. نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم وينال الاستحسان ديالكم وتستافدوا منه. الا كانوا كيعجبوكم الفيديوهات ديالي ما تنساونيش من جيم الاشتراك.